السلام عليكم، واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم الكلاص او الايس كريم بالحجم العائلي اقتصادي، كيجي رائع رائع بزاف وبمكونات بسيطة جدا. وبصراحة هو اللي ينفع في هذا الصيف. بأقل من 20 درهم غادي تصاوبي الآيس كريم بالحجم العائلي، وأنا متأكدة إلا جربتيه غيعجبكم وغادي يعجب الوليدات ديالك، وممكن تقدميه حتى للضيوف ديالك. ونتمنى إلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش في اللايك والاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنرحب بجميع المشتركين سواء اللي كانوا مشتركين من قبل ولا حتى الجداد اللي كينضموا للقناة ديالي. كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، ويا ربي يكون عند حسن الظن ديالكم. ويلا على بركة الله ندوزو المقادير والطريقة التحضير. بسم الله، غادي نجيب كاسرولة ولا شي طنجرة تكون صغيرة، غادي نضيف فيها واحد هاد الساشي ديال الفلو، يعني ديال الصغير غير العادي ما فيهوش السكر. وإلا ضفتو ديك الكبير اللي فيه السكر ما تضيفوش السكر، يعني اكتفيو غير بداك الفلو فقط. ضفت عليهم 2 معالق كبار ديال السكر سنيده وسكر حبيبات. وعندي هنايا نص لتر ديال الحليب، ضفت منه واحد شويه، خلطت مزيان ومن بعد غادي نكمل الباقي. يعني عندي في المجموع نص لتر ديال الحليب. كنخلط مزيان داك السكر مع داك الفلو وغنديرو على النار كيف ما كتشوفوا. كنبقى نخلطو باستمرار، كنبقى نحرك فيه نحرك فيه نحرك فيه حتى كيبدا كيغلي، يعني كيبدا لدرك الدرجه ديال الغليان كيف ما واضح في الصوره. صافي غادي نرفعو على النار وغادي نحاول نبرد فيه شويه. انا غادي نبقى نخلط فيه واحد شويه باش يهدى، وغادي نديرو في شي وعاء يكون غارق كيف ما كتشوفوا، ونضيفو في شي وعاء ونخليه على جنب حتى كياخد الحراره ديال الغرفه. ومن بعد كندخلو المجمد حتى كيتجمد مزيان نص ساعه، مهم حتى كنشوفوا الفلو تجمد، يعني بدا قصاح. وغادي ناخد واحد العلبه ديال الياغورت الطبيعي، غير الياغورت الطبيعي كيف ما كتشوفوا. وغادي نضيف عليه واحد معلقه صغيره عامره ديال الكاكاو المر. غادي نخلطو مزيان مزيان، غنحاولوا ندمجوا داك الكاكاو مع داك الياغورت. غادي نخلطو مزيان مزيان كيف ما كتشوفوا. نحاولوا ندخلوا داك الكاكاو مع الياغورت، ومن بعد غنردوا عليها الغطاء ديالها وغادي ندخلوا في المجمد حتى كيبرد مزيان، حتى هو كيتكلاصا كيبرد مزيان مزيان. غادي ناخذوا الاطار ولا المهم نتوما، انا غنديروا في هذا الاطار اللي درتوه نتوما في شي علبه ولا مهم لكم الاختيار. انا عندي هذا الاطار هذا، غادي ندير ليه داك الوراق ديال داك السلوفان ولا داك البلاستيك الغذائي، غادي نديروا ليه من التحت باش ما هذا الكلاص ديالي ما يهبطش من التحت. غادي ندير ليه هاد السلوفان ولا هاد البلاستيك الغذائي هو الاول، ومن بعد غادي ندير فوق منه الورق الالومنيوم كيف ما كتشوفوا. وغادي نحاول نديرو مزيان، يعني نحكمو مزيان، وغادي نخليه على جنب. من بعد غادي نجيب الفلون ديالي كيف ما كتشوفوا، راه هو قاصح يعني جامد مزيان. وغادي نضيف عليه كيف ما كتشوفوا حتى ديك العلبه ديال الياغورت حتى هي راه قلا يعني جامده، حتى هي راه مكلاصيه. وغادي نضيف عليه هنايا 100 غرام ديال كريم شانتيي. هاد الكريم شانتيي انا ما خديتش العلبه، خديته بالعبار، كيطيح رخيص، يعني راه كيدير 60 درهم الكيلو. الا جبنا نشوفوا يعني كيكون اقتصادي 500 غرام غير ب 30 درهم، بلاصه ما تاخدي 2 علب كتاخدي، يعني كل علبه الا خدينا بالعلبه راه فيها 100 غرام. هنايا كناخدوا 500 غرام غير ب 30 درهم، بحال الا خدينا 2 علب، ولكن حنا بحال كناخدو هنايا كيكون تيطلع اقتصادي. ضفت 100 غرام وغادي نطرب الطراب الكهربائي كيف ما كتشوف حتى كنطلعو مزيان مزيان. اللي ما عندهاش هاد الطراب بحال هكا غادي ديريه غير في الكاس العادي اللي كنديرو فيه العصير، وكنطربوه حتى كنطلعوا الكريمه بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. بهذا الشكل هذاك ما كنخليو ما كنطربوهاش بحال الا كنديروا داك الكريمه ديال الحلوى، كتكون هنايا شويه مرخوفه. خديت 2 ديال هاد البسكوي كيف ما كتشوفوا، هاد البسكوي هذا اللي هو البديل الاوريو عادي، وممكن ديروا اي بسكوي نتوما كتبغيو.
نبقى نضربو بشي معلقة خشبية حتى كنهرسو مزيان مزيان كيف ما كتشوفوا، يعني كنخليه يتفرتيت ولكن ما كنخليوش غبرة، يعني كيبقاو فيه داك الطرافي، يعني كيبقاو فيه واحد الطريفات صغار بحال هكاك. غادي نضيفو على الكريمة ديالي كيف ما واضح في الصورة، وملي كنخويو الا بانت لينا شي وحدة كبيبرة بزاف كنهرسوها غير بيدينا كيف ما كتشوفوا، وبالسباتولا كنبقى نخلط هذاك الكريمه مع داك البسكوت، ولكن كنضربو من الاسفل الى الاعلى، ما كنخلطوش يعني غير تخلط عشوائي، كنبقى نضربو من التحت وكنقلبوه بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. وغادي نجيب داك الاطار اللي انا لبستو الورق او السلوفان ومن بعد الورق ديال الالومنيوم، وغادي نضيف فيه الخليط ديالي كيف ما واضح في الصوره، ونقادو مزيان، يعني نسرحو مزيان مزيان، نقادو بالتساوي، نحاول نقادو له الوجه ديالو باش كيجي مقاد وكيجي يعني مستوى واحد. من بعد كناخذ واحد المعلقه بالسباتولا، ما كيتكاتش، كناخذ المعلقه بالظهر ديال المعلقه كنحاول يجيني ملس، المهم تنقادو مزيان مزيان كيف ما كتشوفوا. ومن بعد غادي نديرو في المجمد وغادي نخليه مده ليله كامله، الغد ليه كيف ما كتشوفوا هو الكلاص ديالي او الايس كريم ديالي جامد كيف ما كتشوفوا. غناخذ واحد السكين وغنحاول ندوزو في الاطراف باش ما يلصقليش في الاطار ملي غادي نجي نحلو ويبقى لاصق فيه. كنحاولوا المهم كنفكو بالسكين بحال هكا كيف ما كتشوفوا. ومن بعد كنحيد له داك السلوفان وداك هذاك الورق ديال الالومنيوم من التحت كيف كتشوفوا. كنحيدو من الاسفل وكنهزو، راه ما كيطيحش هذاك الكلاص، كنهزو بالاطار ديالو وكلشي، وكنديرو في الطبق ديال التقديم. من بعد كنحاول نحيد منه داك الاطار غير كيف ما كتشوفوا بالسهوله، راه دغيا كيتحيد وكيجي عليه هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. من بعد خديت عندي واحد شويه ديال دوزت واحد شويه ديال الشوكولاته، زدت مع معلقه ديال الحليب وخليتها حتى بردات، حتى هي ما ديروهاش وهي سخونه، خليتها حتى بردات. درتها في واحد البلاستيك، غير البلاستيك العادي ديال الثلاجه او اللي كتجي فيه لاطري كيكون صغير، قطعته واحد التقطيعه صغيره، يعني واحد الثقب غير صغير من التحت، وكندي الخطوط كنديو نجيبو التزيين عادي، ممكن تزينوه باش ما بغيتو. انا درت هذا التزيين عادي بسيط جدا. وعندي ديك الحبيبات بحال تشوفوا ديال الشوكولاته، هاد الحبيبات هادو وغادي نرشهم من الفوق. الا ما متوفرش عندكم ما ديروش، كيف ما قلت لكم هذا غير تزيين بسيط، لان حنا غادي نصوروا. انا كون ما كنتش غنصور ما غاديش نزيد صراحه الله، ما غاديش ندير ليه هذاك الحبيبات ولا ما غاديش نضيفهم. عندي هنا واحد 3 ديال البسكويتات ديال هذاك البا ديال الاوريو، غادي نزين بهم حتى هو هكا كيف كتشوفوا في الوسط. وغادي نقاد الطبق ديالي، غادي نمسحوه مزيان وغادي نقادو كيطلع بهذا الشكل هذا. غادي نقطعو وتشوفوا كيفاش كيجي من الداخل، كيجي كلاص رائع رائع وكيجي راقي ورخيص، يعني اقل من 20 درهم. غادي تحضروا هاد كلاص حجم العائلي، راه كبير، واخا كيبان لكم هنايا في الكاميرا كيبان لكم صغير، ولكن هو راه كبير. شوفوا تبارك الله، راه غير واحد الطرف كيكون كبير، وكيف ما كتشوفوا في داك البسكوي من الداخل كيبان فيه ديك الحبيبات ديال البسكوي من الداخل، كيجي رائع وكيجي بنين بنين بزاف. كيف ما كتشوفوا راه الطرف ما شاء الله، هذا الطرف هذا راه ما شاء الله يشبع، راه يعني الكلاص اقتصادي بالحجم العائلي يعني يكفيكم نتوما ووليداتكم وحتى العائلات ديالكم وحتى الضيوف ديالكم. انا متاكده الا جربتوه غادي يعجبكم. كيف ما كتشوفوا كيجي من اروع ما يكون بالطعم ديال الشوكولاته مع داك البسكوي من الداخل، شي حاجه زوينه بزاف واقتصادي. كيف ما قلت لكم اقل من 20 درهم غادي تحضروا الكلاص لوليداتكم. ونتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم. الا عجبكم الفيديو رجاء ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وخليتكم على خير، والى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله.